في يوم الجمعة 13 من مارس لعام 2020، وبالتحديد في صلاة العصر، تم الإعلان عن حظر الصلوات الخمس وصلاة الجمعة في المساجد في جميع أنحاء البلاد بسبب فيروس كورونا كوفيد-19. لذا أردنا استبيان أثر حظر الصلوات على الناس. ما هو أول شيء ستفعله عندما يتم الإعلان عن رفع الحظر؟ أول شيء أزور الوالد إن شاء الله، مع الأهل نروح نشوفه، لأن صار لنا تقريبا 3 شهور مو şaifin الوالد. İnşallah bu karantinadan sonra eve girmemeyi düşünüyorum. Tamamıyla dışarıda yaşamayı düşünüyorum. Çünkü yaklaşık 3 aydır. أول حاجة أصلي ركعتين شكر لله. ده أكيد. تاني حاجة الهواء وحشني، طلعة البحر، walking، يعني الاحتكاك بالطبيعة بمعنى أصح. بدي سافر، لأني أنا في هذا الحظر حرمت من أني يكون مع الأهل في موسم مبارك مثل رمضان وبعده العيد. يعني أباشر عملي بس. أروح مسجدنا والله. يوم إغلاق المساجد كانت أول مرة في حياتي أشوف بوابة المسجد الخارجية مقفولة، اللي هي الحديد الكبيرة. كان شعور سيء. İstanbul'un tarihi mekanlarını işte Nuri Osmaniye Camii olsun, Boraka tarzı diye bir cami. Ondan sonra Ayasofya bile daha henüz girmedim. كورة. للأسف والله يعني بقالنا كم شهر 3 شهور اهوت ما لعبتش كورة للأسف، حتى رجلي بدأت توجعني. ما هو شعورك عندما سمعت المؤذن لأول مرة وهو ينادي في الأذان: صلوا في بيوتكم؟ يعني حاشت مثل ما تقول خوف أو رهبة، إن سبحان الله الواحد قاعد يحس يعني هل هذه قيامة؟ بدأ الواحد يتذكر علامات الساعة اللي ترفع المصاحف ويموت العلماء والأمور هذه، فصار في رهبة من هالناحية هذه. Zamanında imamlar, müezzinler haydi namaza, camiye gelin, camileri doldurun, safları sıklaştırın diye bizler o kadar tembih ediyorlardı ama hiçbirimiz farkında değildik. Ya nasıl olsa gideceğiz, yaşlanıncaya gideceğiz. İlla ki camiye gideceğiz. Eğer bir şey elimizden kayıp gittikten sonra biz hala onun değerini anlamıyorsak işte o zaman yazıklar olsun bize. Hadis var ya, ayrılmayın ayrıldıkça bölüneceksiniz diye. Birlik olun dedikleri zaman biz onları dinlemedik ama şimdi gel gör ki koronada, bu dönemde, bu salgında Allah öyle bir yüzümüze vuruyor ki diyor ki madem ben zamanında sana dedim sen gitmiyorsun, al işte şimdi istesen de gidemezsin. Yani demek istediğim şey şu: Allah nasip etmese sen namaz bile kılamazsın. إحساس إنه استغفر الله العظيم إن ربنا زعلان مننا، دي أول حاجة جت في بالي. بعد كده لما تقعد شوية تفكر هتعرف إن هو ابتلاء، فهو ربنا بيبتليك عشان بيحبك، فهو منع المسجد عشان تقرب له، لأن هو المسجد كان موجود طول السنة بس للأسف ما كانش فيه ناس. أثر عن أبو بكر بعد ما رجع الرسول عليه الصلاة والسلام من رحلة الإسراء والمعراج، وجاءوا إليه قريش إنه عم بينتقدوا الرسول إن صاحبك قد جاء ب5 صلوات باليوم والليلة. قال لهم إذا فقضيت حوائجنا. فلما تسمع صلوا في رحالكم، وين هي قضيت في حوائجنا؟ أول حوائجنا اللقاء بالله عز وجل في بيت من بيوته. في هيبة من النقطة. صلوا في حالكم، صلوا في بيوتكم. أمر إنك تصلي في البيت، ما تصلي في بيوت الله. فالشيء شوي يعني مرعب صراحة. ما كانتش متوقعة، يعني ما كانش في يوم متوقع يعني إن هو المسجد هو اللي كان بينادي عليك. يعني المسجد بيقول لك حي على الصلاة تعالى، لا دلوقتي المسجد بيقول لك هو خليك ما تجيش. فدي كانت şuur ثقيل. Tabii mesela benim için 3 tane önemli üzen nokta vardı. Mesela Ramazan'da teravih namazı. Biz milletçe olarak teravih namazını camiye gidip yani imamla beraber kılan milletlerdeniz. Ama bu Ramazan'da gidemedik. O yüzden Ramazan'ın bir tadı yoktu bizde. Kendi adıma konuşuyorum tabii. Ondan sonra bayram namazına gidemedik. Bir bayramın tadı da yoktu. Aynı zamanda bizim Müslümanların Cuma günü bayramıdır haftanın.
tabii ki cuma günlerinin de artık bir önemi kalmadı. Bu olaylar beni daha çok üzdü. Her vakit namazı kılmıyordum. قديش ما حكيت حزين ما حدا وفي. تفرقنا هذا كان إشي كتير أليم. إشي بيخلي القلب ينفطر. 22 سنة أول مرة في حياتي أسمع حاجة زي كده يعني. اللي هو إيه ده، أنا مش متعود إن أنا أسمع كلمة صلوا في بيوتكم دي أصلا. يعني لو أنا أعرفه حي على الصلاة على الفلاح. يعني حتى ما شفت الفيديوهات وسمعت بيقول كده وصلوا في بيوتكم، حتى عندنا هنا في تركيا بيقول لك بعد الصلاة، يعني بعد الأذان كان بيقول للناس ما حدش يجي المسجد. فالموضوع كان رد فعل قوي، يعني صدمة كده. أنت حضرتك أنت ماشي كده وراح جاي مرة واحدة، يعني أنت أول مرة تعيش الإحساس ده، أول مرة يحصل معاك كده في حياتك. الموضوع صراحة كان جاي عليا جامد يعني. وحتى لما شفنا صور الحرم يعني الواحد قاعد حزين، يعني الواحد مش عايز أقول بس كان ممكن يبكي يعني. هو المناظر دي عمرنا ما شفناها في حياتنا. ده لو في حرب والعياذ بالله ما كانش هيتقال كده. مضى أكثر من شهرين ولم نصلي إلى الآن في المسجد بسبب الحظر. فهل ما زلت إلى الآن تشعر بنفس الشعور الذي شعرت به عند سماعك للمؤذن وهو ينادي لأول مرة ألا صلوا في بيوتكم؟ الإنسان بطبيعته لما يكون الشيء يكرر عليه مرة في اليوم يصبح بعدين عادي، فما بالك 5 مرات في اليوم يصبح عادي. بس لا زالت تحوشك الرهبة، لا زالت تحوش الخوف، وتحس إنه لا ضيقة خلق أو تحس إنه في ثقل. Bu benim o kadar zoruma gitti ki. Düşünsene, cami var, Allah'ın evi, ama Allah'ın evine gidemiyorsun. Cemaat yapacaksın, cemaat yapamıyorsun. Cemaat Müslümanın en önemli özelliğidir. En olması gereken özellik. Çünkü Müslüman cemaat olduğu sürece, birlik olduğu sürece ancak güçlenir, ancak Müslüman olduğu belli olunur. Cuma namazı kılamıyorsun. Ramazandan sonra sahurdan, yani Ramazandan sonra, iftardan sonra teravih namazın var ve sen teravihi kılamıyorsun, teravihe gidemiyorsun. Eskiden insanlar teravihten genelleme yapıyorum, kaçarlardı. Tabii çok büyük kısmı giderdi. Kaçan insanlar vardı. Ve şu an insanlar o kadar teravihi özlemişler ki, o kadar bayram namazını özlemişler ki. Bakın biz bayram namazını kılamadık. مش زي أول مرة، بس أنت بيزداد جوايا إنه كل شوية وأنت بتصلي بتقول إن يا رب ارفع الغمة عن الأمة. إنما كتعود أنت خلاص اتعودت إنك ملزم، أنت بقيت مجبر إن أنت تصلي في البيت. إنما لا، أكيد من جواك برضو، لا من جواك لسه حزين إنه إمتى الناس ترجع للمساجد. مو نفس الأثر مثل أول مرة. فلنفترض جندي في معركة ما بترت قدميه، وهي بالنسبة لنا كانت بتر، يعني انك تبتر من المسجد هذا بتر. فاول فتره حتكون شيء مؤلم، بس بدات اتقبل شوي الموضوع لانه مؤقت، او اني اتاقلم معه لحد معين. بس طبعا هذا لا ينفي انني في شوق لدخول المسجد. طبيعي ان الوضع يختلف، لان دائما وقع اي خبر او اي ازمه في اللحظه الاولى يختلف عن اللحظة بعدين. ما صار الحين وقع الهيبة مثل أول يوم. اللي اختلف في الموضوع إنه خلاص صار في شوق للمساجد، ودنا تفتح المساجد، ودنا نرجع للمساجد، لأن سبحان الله الصلوات هي نظمت الناس، هي تنظم الإنسان. ولا ننسى إن صلاة الجماعة تختلف عن الصلاة الفردية، ولكن نسأل الله أن يكتب أجرنا ويصبرنا إن شاء الله لين الله ييسرها وتفتح المساجد مثل الأول. لا، مش نفس الثقل الأول، ومش دايما مستمر. يعني سبحان الله مش دايما مستمر، احيانا الانسان بيغفل، لكن في بعض المرات لا بتسمعه. يعني سبحان الله بيكون نفسك dلوقتي تروح المسجد. في الوقت ده بالذات بترجع معاك نفس شعور اول مره بالظبط، يمكن اقوى كمان. Eskiden kendi memleketim adına söyleyeyim. O yüzden buna da alışırız biz. Yani açıkçası bunu söyleyeyim. يشعر فيه حتى بدون ما يحكي المؤذن، راح يحس بالشعور المؤلم انه هو ما بيقدر ينزل يصلي بالمسجد، ما بيقدر ينزل يشوف شباب المسجد، ما بيقدر ينزل يقعد بالمسجد. الموضوع بيبقى فيه تعود شويه يعني، للاسف يعني ده حاجه مش حلوه. هو خلاص اتعودت اصلي في البيت وخلاص، يعني خلاص بقى هو كل مره بيقول صلي في بيتكم يا عم، خلاص عرفت بقى اصلي كده في بيت يعني. هناك دراسة تنص على أن صناعة أي عادة تحتاج من الإنسان أن يزاولها لمدة 21 يوماً لتصبح جزءاً من حياته اليومية. ولقد مضى علينا أكثر من 2 شهر ونحن نؤدي صلواتنا في بيوتنا. لذا السؤال الذي يفترضه علينا هذا الاستبيان الآن، وهذه المرة السؤال موجه لكل واحد فينا: هل يا ترى
نحن تعودنا بالفعل على أداء الصلوات الخمسة في منازلنا، أم أننا سنقبل على الصلاة في المساجد إقبال الملهوف المشتاق؟ أخيراً، انتبه من العادات التي اكتسبتها خلال فترة حظر الصلوات، فالمسجد اشتاق إليك. حي على الصلاة، حي على الصلاة. لا أبرح حتى أبلغ